السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الاخوات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كلكم تكونوا على خير وبخير، ويلقاكم الفيديو اليوم في احسن الاحوال يا ربي امين. اليوم غنشاركوا مع بعضياتنا هاد البسيطلات بعجينه المسمنه البنات اللي كيجيو غزالين، كيجيو خطيرين البنات، وكتوجدوهم في واحد الوقت يعني محدد دغيا كيوجدوها البنات. صدقوني الا جربتوهم ما غتستغناوش عليهم. وتبارك الله دابا مع رمضان على الابواب، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه وزياده الرزق يا ربي امين، والدين والتقوى البنات، واللي مريض الله يشافيه. البنات تبعوا المراحل حتى الاخر ان شاء الله باذن الله باش تستافدوا من هذا الفيديو. مقادير جد بساطين البنات، كما كتشوفوا عندي واحد البصيله وحده مشلضه رقيقه مشلضها البنات. عندي الفلافل بالالوان، يعني كيبقى لكم الاختيار. شويه ديال الزيتون مقطع البنات، زيتون خضر. عندي نص ليمونه معصره. توابل البنات عندي معلقه صغيره د الملحه، معلقه صغيره د السكنجبير، نص معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره طماطم مصبره البنات. عندي نص معلقه د الابزار، عندي نص معلقه د الخرقوم. بالنسبه عندي صدر دجاج واحد شويه البنات. عندي واحد كاس لاروب ديال الزيت النباتيه، شويه الربيع مفروم رقيق. بالنسبه عندي 200 غرام ديال الشعريه الصينيه البنات. عندي داك خديت داك بلاستيكه اللي كتوزن 200 غرام البنات. واحد جوج ديال الفصوص ديال الثوم محكوكين كيعطيونا المذاق زوين. ونبداو على بركه الله. غادي نضيفوا بالنسبه كما قلت لكم بالنسبه للشعريه البنات، الشعريه الصينيه راه درتها غير في الماء بارد، مي غادي تطيب ليا مع هاد الشرموله هذه. درنا البصيله البنات، ضفنا الزيت ديالنا عليها. ممكن انكم تبدلوا الزيت النباتيه بزيت ديال العود البنات، كيبقى لكم الاختيار حسب المتوفر. يعني حنا لا عندنا زيت العود مزيانه لا عندنا زيت نباتيه مزيانه، زيت العود كتعطي مذاق احسن. مي الا كان غير زيت نباتيه علاش لا. ضفت الفلافل البنات وغنشحر الكل مع بعضياتهم. ضفت داك النص ليمونه البنات، نص حامضه اللي عصرت من قبل، كيعطي واحد المذاق زوين. بالنسبه للدجاجه البنات، الدجاج راه ما عبرتش حسب اللي عندكم، مي انا عندي واحد الصدر ديال الدجاج ناقص واحد شويه ديال الربيع مدقوق مزيان مقطع، سمحوا لي ماشي مدقوق، مقطع يعني رقيق البنات باش ما يبقاش باين ليكم. وكنديروا التوابل كاملين البنات. بالنسبه للتوابل، بالنسبه للمقادير كلها غنخليها لكم بالضبط في صندوق الوصف. ممكن البنات من تكونوا كتفرجوا في الفيديو الا بغيتوا هكا انكم تضبطوا المقادير بالضبط، هذيك الفوطو اللي عندي فيها انا حاطه ديك اللقطه اللي حاطه فيها المقادير، ممكن ديروا ليها لقطه الشاشه وتخليوها عندكم يعني وتشوفوا المقادير غير منها. يعني يعني غادي تكونوا استفدتوا اكثر الا وقفتوا مثلا وخديتوا لقطه الشاشه، غادي تاخذوا المقادير مضبوطه وبالضبط. غنخلي لكم البنات المقادير في صندوق الوصف. صايبنا الحشوه البنات باش تدرك انها تبرد لينا، صايبناها قبل ما نعجنوا العجين ديالنا، حيت خصها تكون بارده باش ما تقطعش لينا العجينه. كما كتشوفوا كنبقى كنشحر فيها حتى كطيح لينا مزيان ديك الشرموله ديالنا. ولكن انا هاد المقله هذه راها ما كافيانيش، غنبدلها البنات. خذوا شي اناء يكون كبير باش انها تاخذ لكم تشحر مزيان. ونيت داك الشعريه اللي غنضيفوا عليها، غنضيف دابا الزيتون ومن بعد البنات غنضيف الشعريه. الزيتون البنات انا كان عندي غير واحد شويه قطعته، ممكن تاخذوه مقطع، راه كيتباع مقطع زيتون بلا عطم خضر. مي انا قلبت المقله ديالي في واحد الطنجره اخرى باش نقدر انني يعني نضيف الشعريه وتاخذ الطياب ديالها كما خاصو.
من الاول البنات خذوا واحد الاناء كبير، حيت تبارك الله الفلافل وبصل وصدر الدجاج وكنضيفوا عليه الشعريه، يعني واحد الكميه اللي كبيره، وتبارك الله ما شاء الله كتجي واحد الحشوه خطيره البنات. ممكن انكم تضيفوا شويه د الحار على هاد الشرموله هادي. انا ما تياكلوش ليا وليداتي الحار، المهم الحار كيبقى اختياري. غنصفي هاد الشعريه البنات من بعد ما كانت غير في الماء بارد، غنصفيها وغادي نضيفها على الشرموله ديالي، على الفلافل وباقي المقادير. الشعريه البنات ما كتحتاجش انها طيب بزاف، انا خليتها غير في الماء بارد باش ما تعجنش. الاغلبيه كيديروها الناس في الماء سخون، مي غير في الماء بارد، وملي كنضيفوها هنايا راه كطيب وكتاخذ واحد الشكل مزيون. وفي نفس الوقت البنات ملي كتكون في البسيطله ديالنا كتجي محلوله، يعني كتجي الحبه مفتوله على اختها، ما كتجيناش معجنه. دابا غنخليو الشرموله ديالنا تنشف مزيان، وغادي نحطوها في شي بلاصه اللي تكون غادي تبرد لينا. قلت لكم البنات دابا سالينا هاد المرحله هذه، غنخليوها على جنب باش تبرد لينا كما قلت لكم، وغندوزو للعجينه البنات. العجينه البنات عندي 400 غرام ديال الدقيق. بالنسبه اللي تعبر بالكاس عندي 4 الكيسان قياس كاس العنبه. ما غير من الصنبوره البنات، ما عادي. وعندي واحد معلقه صغيره العسل، ممكن تعوضوها معلقه صغيره سكر. عندي رشه ملح صافيه البنات. هاد العجينه ما فيها لا خميره لا حتى حاجه. كنستمروا البنات بحال هكا، كنجمعوا العجين مزيان حتى كيتلم لينا، ومن بعد كندلكوه واحد شويه البنات. انا ما عرفتش علاش هاد القضيه ديما عندي، خصني ندلك العجين، كندلكه واحد شويه ضروري باش كيندمج يعني داك مثلا درنا ملحه ولا عسيله ولا سكر ولا اللي كان، المهم خاصني ضروري نعلك العجين ديالي باش يعطيني ديك النتيجه اللي كنقلب عليها. علكتو كما كتشوفوا البنات واحد المده نقولوا 5 دقائق، انا كنفرك فيه بحال هكا. غنخليها البنات يرتاح، دهنته غير بشويه الزيت وغنخليه غنغطيه بالبلاستيك، وغادي نخليه يرتاح البنات، وغادي نرجع ليه من بعد. وغادي نجيب غير واحد الرشه زيت، غير رشيشه، غير باش ما يتلصقش ليا العجين في يدي. ونيت غندير شويه في القصعه غير باش نحط داك الكويرات ديالي، وغادي نقطع البنات. عندي العجين ديالي غنقطعو ل3 د الكويرات كبارين. كنكوروا هاد الكويرات، سمحوا لي بحال هكا، بحال نعدلو مسمن البنات، مسمن عادي. كنحاولوا نقادوهم الكويره يعني قد اختها. كما كتشوفوا العجين راه ناجح. هاد العجين البنات باش تعرفوه ناجح خاصو يكون فحال شكل يعني مطاطي العجين يعني ناجح تحسوا ان العجينه في يديكم يعني كتخدموها بواحد السهوله. نحاول انني نقادد هاد الكويرات اللي عندي ونخليهم يرتاحوا واحد 10 دقائق غير باش يعطوني الطوع في الخدمه. حيت هاد العجينه البنات ما كتكونش يعني طريه بزاف بحال بحال المسمن العادي، كتكون شويه شاده راسها وفي نفس الوقت يعني مطلوقه. يعني ديك البلاستيك اللي كنديروها ونخليوها ترتاح، نديرو بلاستيك ونخليوها ترتاح، كتعطي واحد الطوع وكترجع غزاله البنات. ومي كنورقوها تعطينا تتكون مرتاحه. دابا غنطلقوا الكويره الاولى اللي بدينا منها البنات، وعندي واحد 100 غرام 100 غرام ديال الزبده مذوبه. انا كنستعمل ديما بالنسبه للتوريق الا الرغيفات ولا اي حاجه تنستعمل لده البنات. لده راه زوينه في التوريق يعني تهيل تدير القرماشه. تنطلق الكويره ديالي مزيان حتى كيبان ليا البنات سطح العمل. وإلا قدرتوا تطلقوا حتى اكثر من هذا الحجم اللي طلقت انا مزيان، كل ما ورقتوها كل ما كتجي افضل. كما كتشوفوا العجين راه ناجح. علاش قلت لكم خصها تكون واحد شويه شاده في راسها، غير شويه العجين ماشي بزاف، باش كتعطيكم الطوع وما كتقطعش ليكم. كما كتشوفوا راه كنستمر
في التوريق فحال هكا. يعني الزبده كنديرها في جميع في جميع المراحل، يعني في الطويه الاولى، في الثانيه، في الثالثه، كنبقى نرش بديك الزبيده ديالي. ثالثه البنات الكويرات اللي عندي كاملين، وغادي نطلق الكويره الاولى. سمحوا لي راه هذا التليفون كيحبس ليا مع وكنرجع كنلقى راسي كيسحبني واش راه كنت كنصور. طلقت ديك المربع، سمحوا لي، طلقت ديك المربع الاول، الرغيفه ديالنا بالمعنى الاصح، طلقت الرغيفه الاولى وقطعتها على 4 كما كتشوفوا، وجبت هاد الزليفه هذه. ممكن تجيبوا اي زلافه عندكم في الدار البنات، اللي متواجد عندكم في الدار راكم تخدموا به. وكنطلق كنجيب داك الحشوه ديالي، سمحوا لي، وكنزيد نطلق ديك، واخا قطعتها على 4 راه زيد تطلقتها مزيان بيدي. راه العجينه ما كتقطع ما والو، غير كل ما جبدتوها كل ما تجيكم الورقه ناجحه وتجيكم مقرمشه وما تجيكمش معجنه. وتنبقاو نطويو فحال هكا البنات، وكنجبدو مزيان. ولا بان لينا ان كاين الزايد ديال العجينه غنحيدوها البنات وغنخدموه من بعد ان شاء الله باذن الله. كما كتشوفوا انا بانت ليا شي حاجه يعني عجينه يعني هكا غليطه من واحد الجهه، راه كنجبد وكنحاول نقطع يعني العجينه. غنستمر هكا حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله البنات. وكما كتشوفوا راه سطح العمل كيبان البنات، يعني واخا كنقطعوهم يعني غلاطين شويه، كنقطعوا يعني الرغيفه ديالنا على 4. هذاك يعني كل مربع تنزيدو نجبدوه مزيان باش يعني باش ما كتجيناش ديك الورقه غليظه، كتجينا الورقه يعني واحد الورقه رقيقه ومقرمشه في نفس الوقت. هذيك الزبده البنات كتعطينا واحد القرمشه خطيره البنات. تمنيت لكم صورتها لكم، ولكن كان عندي صداع، سمحوا لي ما قدرتش نصور لكم القرمشه بحكم الصداع وليداتي وداكشي. ما كنبغيش حتى من بعد عاد كنمونطي، هذا هو اللي يجعلني انني ما نصورش لكم القرمشه. ولكن هاد الزبده راه تتعطي واحد القرمشه لهاد البسيطلات، كيجيو هماويين وكيجيو غزالين البنات. هاد البسيطلات كما كتشوفوا، ها نتوما المربع الاخر كيفاش عامل، وها نتوما المربع هذا كيفاش عامل. راه كنجبدو كما بغينا هاد العجينه هذه، غير تبعوا المراحل. ودائما العجينه ديالكم، هاد العجينه هذه بالذات خاصها ديما بلاستيكه البنات. يعني تعجنوها تلووها في بلاستيكه واحد 5 دقائق، عاوتاني نطلقوها نخليوها واحد 15 دقائق. المهم هاد العجينه تتبغي انك ديرها في بلاستيك، تتعطي واحد الطعم غزال. كما كتشوفوا هنا كنقطع ديك الزوائد اللي ما جاوني زايدين باش ما يجينيش ديك بحال شكل ملته، حيت عند العجينه بزاف يجوني متساويين. هانتوما البنات من بعد ما سالينا الكميه اللي عندنا كامله، شوفوا كيفاش هاد الزيت هذا استقطرناه من هذيك الحشوه ديالنا. درت في واحد الكسكاس ديك الحشوه وخليتها تستقطر ليا هاد الزويته، وضفت عليها واحد الرويس المعلقه ديال التحميره البنات اولا بابريكا، وطربتها جيدا ودهنت بها هاد البسيطلات ديالي. وغادي نشعل الفران مزيان البنات، غنشعل الفران مزيان حتى يسخن. من بعد غنخليه في حراره يعني غير متوسطه، يعني الشعله متوسطه، وغنخليهم يطيبوا على خاطرهم البنات. يعني هما راه كيديو الوقت في الطياب، ما يخليهم على خاطرهم. طيبتهم من الفوق مزيان. بالنسبه انا عندي الفران ديال الغاز، ومن بعد هبطتهم خداو غير داك اللون غير شويه من لتحت. المهم البنات من بعد ما ساليت من بعد ما كنسالي بالدهن هاد البسيطلات ديالي كاملين، كنجيب واحد العود ديال الكوردون، ولا الا عندكم قطيب ديال الشوا ولا اللي كاين متواجد في المنزل البنات، ممكن انكم تخدموه. كنتك فحال هكا غير باش ما يطرطقوش ليا داك البسيطلات ديالي. وهذا ما كان. مهم البنات، وبالنسبه للتزيين كيبقى لكم الاختيار. انا زينتهم بشويش د الفرماج وشويش د الليمون وواحد الوريقات ديال المعدنوس. كيبقى لكم الاختيار بالنسبه للتزيين البنات اللي متواجد. ممكن تخليوهم بلاش كاع وكيجيو غزالين ولدادين. البنات اللي وصلت حتى لهاد اللقطه من الفيديو، دائما كما كنقول لكم مشكورين مشكورين مشكورين. شكرا لكم بزاف على التعاليق، وشكرا لكم بزاف على لي لايك. شكرا لكم بزاف البنات اللي عاد التحقوا بالقناه. كنقول لكم مرحبا والف مرحبا البنات. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.